اليوم جيت وشعاري والله ما خليها في قلبي. شوفوا، عندي واحد، نقولوا مثلا مانيش نبان، عندي واحد 3 شهور ولا نبان من داك، ومن بعد نقعد شهر نغبر ما نزيدش نبان. و à chaque fois نبان، ندير story، نطلع live، ندير اي حاجه، يجوني ce genre de commentaires، de messages. يا بنت الناس، يقولوا لي مدلوله، يقولوا لي مندوبه، يقولوا لي عفسات واحد اخرين، يقولوا لي عباك. اصعب شيء في هذه الحياة اللي رانا عايشين فيها يلصق فيك تيكي، يلصق فيك تيكي تاع كش حاجه، تاع كش عفسه. يفوتوا يقولوها في les commentaires، زعما في ta vidéo ولا في كش عفسه، يكتبوها خطره تقعد غير تتعاود وتلصق فيك وتولي تيكي. حبيت برك نقول لهم بليك شغل انا تخطيت، وقتاش انتو تتخطاو؟ انا حياتي، مشاكلي، dépression عام ونص عشتها، تخطيتها. انتو وقتاش تتخطاو؟ اني نهضر للناس يبعثوا لي هاد les commentaires، مانيش نهضر على حناناتي الشابات اللي نحبهم. انا تخطيت يا ناس، انتو وقتاش تتخطاو؟ او تاعك باش تحس روحك شوية مليح، روح عالج النقائص تاع حياتك قبل ما تشوف حياة الناس carrément. ونقولها ونعاود، انا وتخطيت، اتخطاو. دوكا كملنا هضرنا مع هاد النوعية تاع العباد. sinon حناتي اللي نحبكم بزاف بزاف، كم توحشتكم بزاف بزاف، و I love you so so much. حناناتي اللي نحبهم بزاف بزاف، وهذه هي. وقريب، قلت لكم قريب كاينه واحد المفاجاة عن قريب، ما بقى لهاش، ان شاء الله السمانه الجاية normalement.